بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. تلاميذ الأعزاء، مرحبا بكم. إذا نزولا عند رغبة بعض التلاميذ سألوني عن كيفية التعميل باستعمال المتطابقات الهامة factoriser en utilisant les identités remarquables. قبل ما نعطيكم واحد التمرين ندير واحد التذكير. كيفاش نعمل بليدونتيتي روماركابل هذوك ثلاثة. باش نعمل بليدونتيتي روماركابل رقم واحد خصها يكون عندي داك ليكسبرسيون بعدا فيه واحد 3 تيرم على شكل ا او كاري بليس 2 ا بي بليس بي او كاري. الا لقيت واحد ليكسبرسيون على هذا الشكل شنو كندير؟ j'ouvre parenthèse et j'écris a plus b tout à la puissance 2. وإلا لقيت ثاني autre expression qui comporte 3 éléments ولكن عندي على شكل a au carré moins 2ab plus b au carré حتى هي j'ouvre parenthèse et j'écris a moins b tout à la puissance 2. إذا ركزوا معايا باش نشوفوا، حيت نتوما ما غتلقاوهاش على هذا الشكل مباشرة، خاصك انت تحول هذاك ليكسبرسيون على هذا الشكل. نشوفوا الحالة الثالثة، عندي a au carré moins b au carré اللي كتعطينا a plus b facteur de A moins B. وندوزو دابا للتطبيق. إيوا نبداو دابا التطبيق. Alors on a 25x au carré plus 20x plus 16 égale à. Alors طلبوا مني باش نفاكتوريزي en utilisant les identités remarquables. Alors on a 3 termes. Alors خصنا نشوفوا هاد لي termes واش غنكتبوهم على شكل a au carré plus 2ab plus b au carré. شنو غندير؟ هنا عندنا 25 x او كاري، خاصني نحولها ل a او كاري يعني كلها. هي 5 x 2 à la puissance 2. يعني انا ماشي غير عندي هنا او كاري، راه نقدر ندير هنايا هذه هي a او كاري، لا خاصها تكون كامله هذه وهذه كامله او كاري. يعني هاد 25 هي في الاصل هي 5 x لو 2 à la puissance او كاري. وندير هنا بليس ونمشي ندير هنا بليس ونمشي لو troisième terme. on a 16 حتى هذه غندير على شكل او كاري، هي 4 على بويسونس 2. بالنسبه لها 20 اكس هذه ماشي نمشي نقلب عليها جوج ا في بي، يعني غنديرها من هادو ونتاكد. نورمالمون هنا خاصها تكون عندنا 2 ا بي، يعني 2 فوا ا هي 5 اكس فوا بي اللي هي 4. ودابا غادي غنتاكد واش هذه هي 20 اكس. 2 fois 5 10 10 fois 4 20x. دابا ولاو عندنا 3 termes اللي كيعطوني une identité remarquable. j'écris x égale فين هي a هي 5x وفين هي b هي 4. puis j'écris 5x إلا عندي هنا البليس كندير بليس، إلا عندي الموان كندير موان 4 le tout à la puissance 2. De même façon, on va, Inch'Allah, factoriser cette expression qui contient des racines carrées. On a 3 termes. خاصني ندير هاد لو terme à la puissance 2 وهاد لو terme à la puissance 2 وهاد لو terme هو جوج في هذا. 3x 2 à la puissance 2. هاد 3 ما نقدرش نكتبها على شكل a au carré، يعني ما عنديش واحد العدد اللي au carré كيعطينا 3. غنستعمل لي racines carrées. racine carrée de 3 x racine carrée غير ديال 3 2 à la puissance 2. إذا racine carrée de 3 à la puissance 2 هو 3 و x à la puissance 2 هي x. فين غنمشي دابا؟ غنمشي لو troisième terme اللي هو 25 وغنكتبها هي 5 à la puissance 2. دابا عندي a عندي b، خاصني نتأكد من أن هذه هي 2 في a في b، يعني غنكتب 2 fois racine carrée de 3 x racine carrée de 3 x fois 5. وغادي نتأكد من أن هذه راها هي 10 racine carrée de 3 x. 2 fois 5 10 racine carrée de 3 x. هذه هي هذه. نقدر دابا نعمل، ولات عندي a ولات عندي b. égal racine carrée de 3 x، ما نساوش الاكس ما داخلاش راسين كاري. قلت هنا عندي البليس كندير بليس، عندي الموان كندير موان، بليس 5
2 à la puissance 2. نمشي للحالة الثالثة. On a 7x au carré moins 2 racine carrée de 14x plus 2. حتى هنا عندنا 3 termes وقال لي فاكتوريزي يعني يعمل. خاصني قلت نكتب هذا على شكل كله على شكل a au carré وهذا على شكل a au carré ونتأكد من أن هذه هي جوج في a في b. alors 7 ما عندي كي ندير ليها alors c'est racine carrée de 7 كيما درت قبيله 3 c'est racine carrée de 7 2 à la puissance 2. عندي هنا الموان نكتب موان ونمشي للتروازيام تيرم وندير بليس جي 2 alors شنو نكتب racine carrée de 2 2 à la puissance 2 لأن تا 2 ما عنديش كي نكتبها على شكل ديال أو كاري إلا لما استعملت هذاك الراسين كاري. هنا اش غندير قلت غنمشي نكتب 2 فوا راسين كاري دو 7 x فوا الراسين كاري دو 2 إذا 2 في a اللي هي جذر مربع 7 x في b اللي هي جوج. وغنتأكد دابا واش هادي هي هادي. الوغ 2 ما عنديش شي عدد آخر صحيح بحال تبقى 2 اللي هي هادي. راسين كاري دو 7 فوا راسين كاري دو 2 هي راسين كاري دو 14 x. الوغ هادي نقدر نرجعها على شكل ديال ايدونتيتي روماركابل اللي هي ها هي a اللي هي راسين كاري دو 7 x وها هي b اللي هي راسين كاري دو 2. الوغ سي راسين كاري دو 7 x عندي هنا الموان غندير موان راسين كاري دو 2 2 à la puissance 2. نمشي للتروازيام كا. on a x au carré moins 3 égale. هنا عندي دو تيرم الوغ كنفكر في ليدونتيتي روماركابل نيميرو 3 ولكن الا كان عندي هنا الموان كيكون عندي دو تيرم وعندي بيناتهم الموان. الوغ هنا عندي ديجا a au carré اللي هي x au carré ولكن هنا عندي غير 3 الوغ غندير موان راسين كاري دو 3 à la puissance 2 ها a ها b. alors égale à x plus racine carrée de 3 facteur de x moins racine carrée de 3. alors هكا كيفاش كنعملو بلي زيدونتيتي روماركابل يعني الاولى والثانيه والثالثه.